اقرأوا القرآن دي كتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. بسم الله الرحمن لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون
أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق